حلم كل مصمم. يا اخي نفسي اخد فيتشر على بيهانس. لا انا نفسي اخد فيتشر على بيهانس. هو ايه الفيوتشر ده يا عم احمد؟ فيتشر حاجه كده عارف انت اللي هو جمدان. البيهانس بيقول لك انت مصمم جامد. طبعا زي ما انا معودك ان انا بدي لك محتوى مش موجود على اليوتيوب، هفهمك الدنيا ماشيه ازاي في الفيتشر. المهم لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس وتابع سلسله بيهانس المصمم عشان تستفاد اكتر واكتر. وعاوزك تركز معايا جدا، كوبايه القهوه التمام ويلا بينا يا فنان. اول حاجه عايز اكلمك فيها خالص هو ايه لازمه الفيتشر. كون يا صديقي العزيز ان انت تاخد فيتشر على البيهانس بتاعك معنى كده ان انت شخص مميز، فبمجرد ما يتم اختيارك ان انت شخص مميز فبيبدا يقترحك لمتابعين اكتر او هيقترحك لناس اكتر، فبروجكتاتك هتبدا تتشاف اكتر، فهيجي لك شغل اكتر. والله يا جدع سلسله البيهانس دي جامده جدا بجد. الفيتشر دي بقى بروجكتات كامله متكامله. بص حاجه كده بروجكت على الصح والمظبوط بمعنى اصح. معلش يا ابو حميد انت فاهم ان انا بحب اسال كتير عشان افهم، انت معودني على الفهم. البروجكت ده المفروض يكون شكله عامل ازاي بالظبط؟ معلش خليني بس قبل ما افهمك او اوصل لك شكل البروجكت ده المفروض يكون عامل ازاي اقول لك على نقطه مهمه جدا. انت لما بتنزل البروجكت بتاعك على البيهانس او اي حد بينزل بروجكت جديد بيعدي على تيم من البيهانس نفسه وبيبدا يتراجع. ايه ده يا عم احمد هو البروجكت بتاعي انا البيهانس بيشوفه؟ ايوه بالظبط، كل البروجكتات اللي بتنزل على البيهانس بتعدي على التيم ده. مجرد ما بتنزل البروجكت بتاعك بيتحط عليه بادج كده في الصفحه الرئيسيه اصلا من البيهانس نفسها مكتوب عليه نيو. مجرد ما التيم بيشوف البروجكت بتاعك بيتشال علامه النيو ديت خالص من عليه، ويا اما بيدي لك عليه فيتشر يا اما بيدخل عادي كبروجكت طبيعي جدا موجود على البيهانس من ديزاينر عادي. المعلم بقى اللي بيشوف البروجكت بتاعك من تيم البيهانس ده لو شاف بعض النقاط اللي احنا هنقول عليها كمان شويه ديت متحققه فانت عندك فرصه تاخد فيتشر والعلم يرفرف على البروجكت وعلى الاكونت عندك بشكل مباشر. طبعا الكلام اللي انا هقوله لك دلوقتي ده كلام البيهانس مش كلامي، فانا هسيب لك المصادر تحت في الديسكريبشن تقدر تروح تقراها وتراجع عليها. بس ان شاء الله مش هتحتاج تروح تبص على المصادر لان انا حرفيا باذن الله يعني وربنا يعيننا على ده هنشرحها لك افضل بكتير من المصادر نفسها. واول نقطه معانا وهي انك تعمل بروجكت اوريجينال، حاجه كده اصليه مش موجوده اوريدي في حته تانية، انت اللي مطلعها من دماغك وانت اللي عامل مجهودك كله فيها، وحتى الانسبيريشن ما تاخدش منه الافكار وتنفذها زي ما هي ولا حتى تقلدها، تحاول تعمل حاجه جديده حاجه مش موجوده اصلا. وتاني نقطه معانا وهي مهمه جدا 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 وبعتبرها نقطه تحذيريه ان انت تنزل البروجكت كله على بعض. فمش تنزل مثلا البروجكت وتبقى عامل حسابك ان انت هتروح تعدل عليه، لا اعمل البروجكت خلاص ده الفاينل ريزلت عندك مش هتعدل عليه تاني، بحيث ان انا زي ما قلت لك في المقدمه هو بيتشاف مره واحده مش هيتشاف بعد التعديل مره تانية، فلو فاتك الفيتشر في اول مره مش هتجيلك تاني الفرصه. بمعنى اصح انت نزلته يا هياخد فيتشر يا مش هياخد اصلا. طب انا عدلت عليه تعديلك مش هيتشاف. وتالت حاجه عندنا وهي الناس الجميله اللي بتروح تنزل بروجكت فيه صوره او صورتين او ثلاثه، البيهانس بيسلم عليك وبيقول لك انا مش ببص على البروجكت اصلا، وكجدعنه من البيهانس فهو بيقول لك نزل لي ما بين 5 ل 15 صوره في البروجكت الواحد. وطبعا ده يودينا النقطه الناس اللي بتعمل بروجكت طويله عريضه وبيتعبوا فيها يعني بقدر كبير جدا وفي الاخر ينزلوها لك في صوره واحده، فالبروجكت بتاعك مش بيتشاف يا صديقي، لازم تخليهم من 5 ل 15 صوره. طب دلوقتي ابو حميد انا عامل ديزاين مانيبيوليشن ومش عارف انزل معاه حاجه تانية، هو بس الديزاين ده بس، اعمل ايه؟ يا صديقي ده عز الطلب، ده هم بيدوروا عليك اساسا، ده اكتر ناس بتاخد فيتشر اللي هم متخصصين في حاجه واحده او عاملين حاجه معينه بشكل واضح. الفكره بس ان انت تهتم بالبرزنتيشن بتاعتك وتبدا توصف فيها البروجكت بتاعك، مثلا جبت الفكره منين، الكواليس بتاعت البروجكت نفسها كانت ماشيه ازاي، رحت جبت الستوكس ازاي، الستوكس نفسها شكلها ايه او الاسيتس اللي انت استخدمتها شكلها ايه، وصف للتصميم نفسه، انا قصدي هنا كذا وهنا كذا. ابدا تعايش مع البروجكت عشان تطلع حاجه تكون واضحه ومفهومه، وطبعا منها في نفس الوقت ان انت كترت في السلايد زي ما طلب منك البيهانس. وبالنسبه للابعاد زي ما قلت لك في الحلقه اللي فاتت كده بالظبط، هتخلي التصميم بتاعك عرض 1400، طب الطول زي ما انت عايز، بس انا بالنسبه لي بقول لك انا من خلال اللي انا فهمته من المصادر بتاعتنا ان هو عايز حاجه هاي كواليتي خالص، فحاول ما تطولش قوي التصميم بتاعك، فاهم قصدي؟ بالنسبه للرقم 1400 كرقم ده ترشيح من البيهانس مش مني انا خالص. وفي رساله صديقي العزيز موقع بيهانس بعتها لك معايا بيقول لك فيها ابعد عن الووتر مارك عشان ما تشتتش المشاهد. والنقطه اللي بعد كده معانا انك تهتم بالصوره المصغره او الثامبنيل او الكفر فوتو بتاعت البروجكت، عشان ديت اول حاجه التيم او الراجل اللي هيشوف البروجكت من التيم بتاع بيهانس هيشوفها، فهي هتشده يا مش هتشده. من الاخر حاول تبهره من بره اللي
اللي هو كانه بيتفرج على البروجكت من بره لسه ما دخلش جوه، فحس ان انت هتاخد فيتشر. انا حاسس ان الراجل ده يستاهل فيتشر. طب معلش يا ابو حميد، بس انت عارف ان انا بصمجي واخد الحاجه زي ما هي، الصوره المصغره دي اخلي شكلها ايه؟ قبل ما اقول لك شكل الصوره المصغره او تعمل ايه معاها، حابب اوضح لك نقطه مهمه، وهي انك مش بصمجي، انت فنان، انت مبدع. ده مش كلام تنميه بشريه، ده حقيقه. ما تسمحش لحد يديلك بروجكت جاهز لبيهانس وتروح تعدل عليه عشان مجرد يطلع شكله حلو. اساسا الشخص اللي يديلك بروجكت جاهز ده مش بيعلمك، ده بيقتل روح الفنان اللي جواك. فركز في النقطه دي ضروري. اما بقى بالنسبه لجزئيه ان انت تحط الصوره المصغره دي شكلها ايه، فالبيهانس بيقول لك حاول ان انت تخلي الصوره دي متاخده من جوه البروجكت. فمثلا ان انت تعمل حساب اصلا سلايد من السلايدز اللي انت هترفعها اللي هم من 5 ل 15 زي ما قلناهم من شويه، فيها اصلا الصوره المصغره فيها داتا بتعبر عن البروجكت ككل. وزي ما قلنا في الحلقه اللي فاتت، لما تيجي ترفع الصوره المصغره اختارها من البروجكت نفسه. نيجي بقى للجزئيه المهمه، الكرييتيف فيلد. لازم تركز جدا وانت بتختار المجال الابداعي او الكرييتيف فيلد. وهستشهد في الحته ديت بمثال قاله البيهانس نفسه في المقاله بتاعته، وهي ان انت لو مهندس صوت وشغال على فيلم ونزلت الفيلم ده كبروجكت عندك على البيهانس، فما تعملش الكاتيجوري بتاعتك او الكرييتيف فيلد بتاعتك ان انت فيلم ميكر مثلا، لا روح لهندسه الصوت. يعني بمعنى اصح خليك دقيق جدا وضيق المجال للحته اللي انت فيها بالظبط. وبصراحه انا كاحمد بحب التخصص جدا. نيجي بقى للجزئيه اللي بعد كده، فاكر التاجز اللي احنا اتكلمنا عنها في الحلقه اللي فاتت؟ يا جدعان بجد الحلقه اللي فاتت مهمه جدا، لو ما شفتهاش روح شوفها. البيهانس بقى بيقول لك ان انت لازم تركز التاجز ديت على الكلمات الرئيسيه. وخليني اقول لك الحاجات اللي البيهانس حددها بشكل خاص، وهي اول حاجه زي الكرييتيف فيلد، تكتب الكرييتيف فيلد اللي انت اشتغلت فيه. تاني حاجه البرامج المستخدمه. بعد كده عندك التوبكس او الموضوع اللي انت عامل عنه الديزاين بتاعك. بعد كده المعنى العام بتاع التصميم، او انت قاصد ايه من التصميم، او الحاجه اللي بتعبر عن التصميم ده. واخر حاجه عندنا وهي الحاجات البارزه اللي في البروجكت بتاعك. فخليك مركز على الكلمات المهمه المعبره فعلا، مش الكلمات اللي هي ملهاش علاقه ببعض او مش شبه بعض. الحلقه الاولى بقى من السلسله دي اتكلمنا في حته كده كان فيها الديسكفر، لما قلت لك اكتشفها كده وبص عليها بصه سريعه، كان في جزئيه بقى جوه الديسكفر نفسها فيها البيست اوف بيهانس. الحته ديت هي الحته اللي فيها كل الفيتشرز او كل البروجكتس اللي واخده فيتشر على بيهانس، واللي تم اختيارها يدوي من التيم. فجنب الكاتيجوري بتاع البيست اوف بيهانس في حاجات تانية زي الفوتوشوب، الستريتور، اوديشن، وتفاصيل غير كده كتير، وده بيتم فيها وضع البروجكتات بناء على البرامج اللي انت حاططها. فركز ان انت تحط برامج مظبوطه لانها هتساعدك على الظهور. وفي الاخر بيقول لك ان انت تروح تتفاعل على البيهانس، وتروح تعمل ابريشيشنز وتعمل كومنتات لغيرك، وتتفاعل وتتعايش وتهتم بشكل البيهانس وتخصصك، وتبدا تنزل بروجكت ريليتد للتخصص بتاعك وواضحه زي ما احنا اتكلمنا في حلقه النهارده. فبشكل سريع وتحليلا مني لكل اللي احنا اتكلمنا عليه لحد النهارده في الثلاث حلقات، هو عاوزك تتعايش على البيهانس كانه منصه سوشيال ميديا زي اليوتيوب والفيسبوك والتيك توك، وانك تمشي على الجايد لاينز اللي احنا قلناها النهارده علشان يقول للناس ده مثال للبيهانس المظبوط، الفيتشر. فاهتم بالبورتفوليو بتاعك كبيهانس، واهتم بان انت ترتب وتبين تخصصك والبروجكتات تكون واضحه، والصمنيل وكل التفاصيل اللي احنا قلناها النهارده دي، بلس ان انت تخش عند غيرك وتبدا تتفاعل معاه وتسيف وتعمل مود بورد وتتعايش على البيهانس بشكل عام، لان كل ده هيزود فرصك بشكل كبير جدا ان انت تكون فيتشرد على بيهانس. بس كده صديقي، اتمنى اكون افدتك ولو بشكل صغير عن الفيتشر، وفهمتك الفيتشر ديت ماشيه ازاي، او ازاي ممكن فعلا تاخد فيتشر. وبالنسبه للفرق ما بين كل فيتشر والثانيه، ففي ناس بتاخد فيتشر على البورتفوليو بتاعها، في ناس بتاخد فيتشر على البروجكتس بتاعها، في ناس بتاخد فيتشر على البرامج اللي هي اشتغلت عليها كادوات، ان هي عرفت توظف الادوات بحيث انها تطلع ديزاين مظبوط. وكل واحد ليه علامه مميزه اوريدي، لو وقفت على علامه الفيتشر هيكتب لك اسمها ايه. المهم ان انت لو لسه اول مره تتفرج عليا ما تنساش تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتشوف الحلقات اللي جايه، وتروح تشوف الحلقات اللي فاتت لان كلها مهمه وكلها فيها فاليوز وحاجات كده حرفيا هتفيدك ان شاء الله بشكل ما. وحابب افكرك ان مشوار ال 100,000 سبسكرايبر بيبدا بسبسكرايبر واحد، فايه الكلام؟ انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس، واشوفك على خير الحلقات اللي جايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.